غادي كتعرف مع الاوروبيين كاملين من انحاء العالم. عايشه هنايا في la plage سيدي كاوكي، كيتهلاو فيها. الحبيبة ديالها صاحبتي هادي. donc هادشي مزيان، تيديروا لهم les vaccins كلهم معروفين. هذه طريقه زوينة. اول حاجة كيتهلاو فيهم السياح هنايا وسميتو عايشين هنايا في la plage. هادشي اللي سيدي كاوكي راه اسطورة. سيدي كاوكي كان في الاول ما كانش معروف بزاف، دابا ولا السياح بزاف كيديروا ال surfing. بلاصة عامرة بال surfing. هاد الكلاب كلهم ولا صغيرات ديال سيدي كاوكي، كلهم ضاربين ال vaccin، كلهم ضاربين لهم ال vaccin. تيجيو هنايا مع السياحة كيلعبوا هنايا في سيدي كاوكي. سيدي كاوكي تعتبر من احسن القرى اللي كاينين هنا في الصويره. donc عقلنا على هذه البلاصة هذه à l'époque كان فيها بحر، بحال قلتي مثلا بحر ما كانش معروف بزاف، دابا ضربوا ليه على ال secteur ولا دابا تيجيو ليه بزاف.